مكملين معاكم يا جماعة الجزء الثاني من المشكلة اللي كانت في الموتور السي ام جي ده اللي كان معانا اللي وريناها في الفيديو اللي فات. المشكلة دي كانت معانا، كان في صوت تخبيط جامد في الموتور. اللي ما شافش الفيديو اللي فات ممكن يرجع يشوفه. صوت التخبيط ده زي ما حلينا قدامكم. ولقينا تروس التقسيمة ولقينا طقم الشواكيش. برضو مستمرين ان احنا هنحل دلوقتي وش الكهرباء، وهنطلع تروس التقسيمة ونشوف برضو ايه العيوب اللي معانا من جوه. ادينا بنحل معاكم يا جماعة. ما تنسوش وانتوا بتتفرجوا علينا تدعمونا بلايك. ولو انت اول مرة تشوفنا ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك اشعار بالفيديوهات اللي بننزلها في المستقبل. بنحل كده المسامير يا جماعة بتاعة وش الكهرباء. طبعا زي ما حضرتك شايف كده في عندنا مسامير ناقصة في وش الكهرباء. ده التقفيل يا جماعة. في حد كان بيقول لي ان الموتور ده مفكوك قبل كده. لا، هو الموتور ده مش مفكوك قبل كده. انا بتكلم على الفخدتين، وبتكلم على الراس كاملة. الراس كاملة دي انا اول مرة افكها. ممكن يكون وش الكهرباء ده مفكوك قبل كده، طبعا مغير بلي مارش، الجوانات دي اللي انت شايفها قدامك. بس الموتور من فوق مش مفكوك قبل كده. طبعا زي ما انت شايف كده الجوانات. ده طبعا لما انا خلعت الجوان كده ده يدل ان الموتور مفكوك من ناحية وش الكهرباء، بس ما كانش مفكوك من فوق. بص كده معايا، واخد بالك؟ الوردة القفل بتاعت ترس التقسيمة طايرة مكسورة، عشان كده ترس التقسيمة طلع من مكانه. وكان برضو معانا الصوت البتاع ده البنز كان بيحت لما تيجي تدور مارش، كان بيحت معاك في ترس الفلام. تمام. بص كده السوسته دي كانت ممكن تشبك في ترس الفلام، وكانت تسبب معانا مشاكل برضو، او ممكن تقع جوه المغناطيسه. جينا هنا هنطلع المغناطيسه. طبعا معانا الزرجينه دي يا جماعه. دي زرجينه بنستخدمها في ان احنا نفك المسمار بتاع المغناطيسه، نمسك بيها المغناطيسه. في برضو كذا حاجة تاني، بس تفادى ان انت تفك بمفتاح انجليزي او تكسر معاك المغناطيسة من جوه. في ناس بتحط مفتاح انجليزي كده يا جماعة، وبعدين بتفك وبتحشر المفتاح في ايه، في المغناطيسة. واخد بالك؟ طبعا انت من مسامير القرصة بتاعت بلي المارش. بص كده على المسامير. في ناس قالت لي برضو المسامير بتاعت قرصة بلي المارش الصوت صادر من قرصة بلي المارش، لان المسامير بتاعتها مفكوكة. الحمد لله ان المسامير دي ما فكتش معانا للنهاية. لو كانت فكت للنهاية وكان المسمار ده طلع، هو بص شابك كده، لو كان طلع من مكانه كان بوظ لي الملف بتاع الكهرباء اللي هو بالشكل ده. يعني الحمد لله ان ملف الكهرباء ده سليم معانا. تمام. فالعطل ده او الصوت ده يا جماعة كان صوت مشترك ما بين مسامير الحدافة او مسامير المغناطيسة، وما بين تروس التقسيمة، وكان كذا حاجة تاني كده مع بعض. جينا بقى حطينا الزرجين عكس بقى، عشان ايه؟ عشان احنا كده هنربط. يعني هنربط في اتجاه الرباط مع عقارب الساعة. هنربط عشان ننطر المغناطيسة بالمسمار 24 السن ناعم ده. المغناطيسة دي بتطلع بمسمار 24 يا جماعة سن ناعم. تمام. بنربط كده بالشكل ده. طبعا الزرجينة هنا بتمسك معانا بتمسك معانا المغناطيسة، ما بتخليهاش تلف. انا هنا ماسكها في كرسي الموتور بالشكل ده كده، واحدة واحدة، وما تتعافاش على الحاجة. يعني خد حس الحاجة كده، وحس الرباط في ايدك، وحس المفتاح في ايدك. بس كده طلعت معانا خلاص. نحل بقى كده المسمار 24 ده، وبعدين نشيل الزرجينة بتاعتنا، وبعدين نطلع بالمغناطيسة وبترس الفلام كامل. واخد بالك طبعا من الألسي؟ مفيش ألسي، يعتبر ناشف جدا. بص كده على بلي المارش. بلي المارش ده متكسر. واخد بالك؟ هنا المسامير دي مفكوكة زي ما وريتها لحضرتك. القرصة كلها بتلعب مع الدورة. فبرضه دي تعمل معاها صوت جامد يا جماعة في المكنة على السرنسية. بس لو المكنة كانت دايرة يعني كان ممكن اسمعكوا صوتها. بتعمل معانا صوت جامد على السرنسية، لكن ممكن لما تقرص في المكنة تلاقي الصوت راح. فعشان تفرق ما بين صوت الساعة بتاعة المارش بتاعة بلي المارش، وتفرق ما بين صوت تروس التقسيمة.
عشان في اصوات متشابهه، يعني ممكن يكون المسامير دي مفكوكه، في ناس بتقول لك تروس تقسيمه. تمام، في اصوات بتبقى متشابهه. زي ما حضرتك شايف كده ترس التقسيمه، ادي الترس الكبير، طبعا وريته لحضرتك في الفيديو اللي فات. الاسنان بتاعته متآكله خالص. دي التيله بتاعت الكامه، طبعا ناتره من مكانها وطالعه من مكانها. تمام. ترس التقسيمه ده يا جماعه بمجرد ما اعمل كده ده ممكن يعطل معايا المكنه في الدوره. يعني ترس التقسيمه ده سبب نادر ان هو ما يخليش المكنه معايا تدور. لو نطر كده، لو التيله نطرت من الكامه، ترس التقسيمه هتلاقيه بيلف على الكامه على الفاضي، ما يفتحش معاك الصبابات فوق. تمام. فده سبب نادر ان هو يمنع المكنه معايا من الدوره. وفي حلقه قبل كده نزلتها على القناه، ممكن تشوفها، هسيبها لك في حرف الاي فوق. تمام، ممكن تشوفها عن عطل زي كده ان المكنه ما تدورش بسبب ترس التقسيمه. طبعا هنا الورديه بتاعه القفل دي مكسوره. الورديه القفل دي بتاعه البنز بتاع ترس التقسيمه دي مكسوره. طبعا انا هنا لازم اشوف الحته بتاعه الورديه القفل دي راحت فين، لازم ادور عليها واطلعها عشان ممكن تكون نزلت معايا جوه الموتور. يعني الحمد لله برضو ان هي كانت في وش الكهرباء اهي. الحته المكسوره دي من الورده القفل بتاعه بنز ترس التقسيمه. تمام. هنا بقى كده يا جماعه هطلع ترس التقسيمه التحتاني. ترس التقسيمه اللي تحت طبعا ده بيطلع بزرجينه زي اللي قدامك دي اللي انت شايفها. بس هنا هتواجهنا شوية مشاكل، يعني لاحظ معايا كده وشوف احنا طلعنا الترس ازاي. عشان الترس هنا متطبق خالص والاسنان بتاعته متآكلة، فالزرجينة دي بتنزل معانا بصعوبة، فهنضطر ان احنا ندق عليها كده بالشكل ده. بس بندق دقة خفيفة، يعني بندق على البتاع ده، على الزرجينة دي، بحيث انها تدخل معانا ما بين اسنان الترس، حاجة خفيفة كده. تمام، عشان بس الناس ما تقوليش انت بتدق على الكرنك ومش عارفه ايه. لا يا جماعه، ملهاش حل غير كده، ان انا لازم ادق بحيث ان انزل الشرشره بتاع الترس بتاع الزرجينه في ايه، في الترس بتاع التقسيمه الصغير. تمام. بس بدق بالراحه وواحده واحده، مش بتغابى او بتعافى على الموتور او على الكرنك. تاخد بالك من الحاجات دي، حاجات صغيره بس ممكن تسبب لك مشاكل. هنا برضو لازم اظبط الزرجينة على الترس، على اسنان الترس، بحيث انها ما ترجعش معايا تاني، ما تعديش من اسنان الترس. تمام، بلفها يمين شوية وشمال شوية كده لحد ايه، لحد ما تظبط وتصد معايا في اسنان الترس. هنا بمسك بالمفتاح ال24 ده اللي قدامك عشان خاطر الزرجينة او عمود الكرنك كله ما يلفش معايا. مفتاح ال24 ده بمسك بيه كده الزرجينة وبحطه هنا كده على الكرسي بتاع الموتور، او ممكن بماسورة او اي حاجة. تمام، واربط كده واحدة واحدة بالشكل ده كده. اربط كده بقى على الزرجينة لحد ما الترس يطلع معايا. انا كده بسحب الترس يا جماعة لبره. تمام. المسننات بتاعت الزرجينة صدف في مسننات الترس، وانا بربط هنا اهو، فالمسننات دي او الزرجينة دي اللي من جوه دي اللي راكبة على الترس بتسحب معايا الترس لبره. وبكده يا جماعة الترس بيطلع معايا بالشكل البسيط ده كده. يا جماعة الترس طلع معايا بالشكل ده اللي انت شايفه. ادي الترس اهو جوه الزرجينة، هطلعه من الزرجينة واوريهولك. طبعا بص ده كله رايش بقى جوه علبة التروس اهو يا جماعة. ادي طقم تروس التقسيم. بص الترس التحتاني بقى ده متاكل خالص، مفيش فيه مسننات نهائي. انتظرونا بقى في الاجزاء الجاية لتقفيل طقم التروس ده بطريقة احترافية وبدون شاكوش يا جماعة وبدون دق. تمام، بس انتظروا الاجزاء الجاية. كده يا جماعة احنا وصلنا لنهاية الفيديو. بالتوفيق للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.